ناسيين المنتشرين ولا عاملين حالكم ناسيين؟ عن جد ناسيين انه عنا آلاف اللبنانية برا جاهزين ومحمسين يشاركوا بالحياة السياسية ببلدهم؟ ولا بدكم اياهم بس وقت التصويت؟ حقوق المنتشرين مش مني من حدا، مش وعد انتخابي بيتبخر بعد الانتخابات. هيدي حقوق مكتسبة مكتوبة بالقانون ومحمية بالدستور، يعني مش لعبة بإيد حدا. دعيتوهم يتسجلوا، عملتوا حملات، حكيتوا عن أهمية صوت الاغتراب، بس لما إجا وقت الترشح، وقت الشراكة الفعلية، وقت يكونوا جزء من القرار، صرتوا تتخبوا. بدكم اياهم ناخبين بس مش شركاء، بدكم اياهم يحولوا مصاري بس ما يكون لهم كلمة. والأخطر من هيك إنه بهيك تصرف عم تعرضوا العملية الانتخابية كلها للطعن، لأنه إذا الحقوق عم تتجزأ وإذا المشاركة عم تنقص حسب المصلحة، وين صارت الديمقراطية؟ في ناس كل يوم عم تذكركم، بس الظاهر مشكلة مش بالنسيان، مشكلة إنه ما بدكم تتذكروا. منتشرين مش تفصيل، مش رقم على الورق، مش ماكينة انتخابية، هن جزء من هالبلد مثل ما نحن جزء منه. إذا بدكم دولة بلشوا باحترام حقهم الكامل، مش نص حق، مش حق مشروط، حق كامل.